السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في هذا الفيديو الجديد. الفيديو خاص بالفينانس بيبليك ديال السيمستر 4. هذا البارتي 6 اللي غنكمل فيه ليكسبليكاسيون ديال الشابتر ديال لو رول دو بيدجي دو ليتا دون ليكونومي. دونك هذا الابيزود رقم 5 فيه اللي غنهضروا فيه ان شاء الله على نوفيل ابروش ديال ليكيليبر ايكونوميك اي فينانسي. ديجا في ليبيزود الماضي درت لكم على لابروش ديال لي ليبيرو، يعني ديال لي كلاسيك لي نيو كلاسيك. دونك اليوم ان شاء الله نهضر لكم على نوفيل ابروش اللي هي لابروش ديال الكينيزيان. غنبدا لكم الكينيزيان، المهم غنحاول نديرها بليزيور ايبيزود حيت هادشي خاصو شويه ديال لي ديتاي. دونك ديجا عرفنا في الموديل كلاسيك ولا لابروش كلاسيك ولا ليبرال، عرفنا بان لي ليبرو سون كونتر لانترفونسيون دو ليتا. هما كيعتبروا بان لو بيدجي دو ليتا اي نوتر، ويعني هو ما عنده حتى شي تاثير على لا كونجونكتير ايكونوميك، ولكن بالنسبه لهم لانترفونسيون دو ليتا سو ليميت دون دي كا. وعرفنا دوك لي كا اللي خص ليتا تدخل فيهم هي بحال لو مونوبول ناتوريل، بحال داك les externalités ou les biens collectifs ou les biens publics. Donc avec les keynésiens, كنعرفوا ان كينيز هو avec l'intervention de l'État. كينيز après la crise de 1929, la crise de surproduction, كينيز جاب لنا لي زابور ديالو اللي قال فيهم بان ليتا ضروري خصو تدخل في ليكونومي par les dépenses publiques. Donc avec les keynésiens, l'intervention économique et sociale de l'État prend progressivement de la légitimité. Donc, مع كينيز l'intervention de l'État ولات ليجيتيم، ولات مشروعة. يعني الدولة عندها الحق أن تدخل في ليكونومي، ولات الدولة هو ذاك الشخص القادر أنه يرجع الاقتصاد الحالة ديالو. حيت كانت واحد لا كريز ديال 1929 الاقتصاد ديال العالمي طاح، يعني لقى واحد فايت، واحد ديفايونس ديال لو مارشي. دونك كينيز عطى القيمه ديال تدخل الدوله، ديك القيمه اللي كانت عند ليطا، ومشات مع لي كلاسيك لي ليبرو اللي كيقول لك بان الدوله ما عندهاش شي قيمه، الدوله خصها تكون بعيده على ليكونومي. ليكيليبر ديال ليكونومي راه هو ايكيليبر اوتوماتيك، كاينه واحد لا ما انفيزيبل اللي هي كتخلي توجور ليكونومي في ليكيليبر ديالو سون انترفونسيون دو ليتا. Donc Keynes a l'intervention de l'État ou la légitimité. Donc et la rupture avec le principe de l'équilibre comptable du classique. Donc le principe de l'équilibre comptable du classique اللي شفناه مع كينيزيان درنا له لا ريبتور معاه، القطيعه معاه. يعني داك ليكيليبر كونطابل ديال لي كلاسيك، داك ليكيليبر اللي هو ايكيليبر اللي هو اوتوماتيك، لو مارشي اوتو ريغولاتور، لو مارشي قادر انه ريغولي راسو براسو سو انترفونسيون ليتا. مع كينيز درنا واحد لا ريبتور افيك هاد لي برينسيپ ديال لي كلاسيك ولا ديال لي ليبرو. دونك il a la rupture avec le principe de l'équilibre comptable du classique pour adopter la vision keynésienne de l'équilibre économique et financier. Donc avec le keynésien ولا عندنا واحد l'équilibre اللي هو économique et équilibre financier. هادشي غنهضروا عليه مازال ان شاء الله. دونك شنو نهضروا اليوم في البارتي ديال اليوم؟ نهضروا على لي جيستيفيكاسيون دو رول ايكونوميك دو ليتا. علاش الدوله خصها تدخل في ليكونومي؟ بوركوا؟ هذا راه كيستيون تري امبورطون. علاش الدوله مع لي كلاسيك ما كانش عندها الحق انها تدخل في ليكونومي، تدخل باغ لي ديبونس بيبليك، ولي بيجي ديال ليتا كان نوتر ما عنده حتى شي تاثير على ليكونومي ريال. دونك جاتنا افيك كينيز تيقول لك بان لو رول دو ليتا اي ليجيتيم، l'intervention de l'État est légitime. دونك اول حاجه خصنا نعرفوا علاش الدوله خصها تدخل في ليكونومي. دونك هاد الشيما درتها لكم باش تشوفوا. نبداو بلي بونسي ليبرال، يعني لي بونسي ديال لي كلاسيك ولي كلاسيك. كاين ليتا ريغاليان، يعني ليتا كدير غير الحكم كتحكم. ليتا جوندارم، راه شفنا ليتا جوندارم افيك لي كلاسيك ولي نيو كلاسيك. ليتا جوندارم هي ان لو رول دو ليتا سو ليميت سولمون dans l'infrastructure, dans la justesse, dans la protection. هادشي هو الدور ديال ليتا. السيكوريتي هذا هو الدور ديال ليتا. ايتا جوندارم، ليتا داير بحال شي جوندارم.
هدف الدور ديالها هو أن حماية الأفراد وحماية المجتمع وحماية الدولة. دونك aussi شفنا في السيل الليبيرو أن لو بيدجي دو ليتا est neutre. Il est indépendant des fluctuations de la conjoncture de l'économie. يعني يعتبر بأن لو بيدجي دو ليتا est neutre، ما عندهاش تأثير على واخا الدولة تزيد لي ديبونس ديالها ما كتأثرش على لي فليكسياسيون دو لا كونجونكتور ايكونوميك. يعني واخا الدولة تزيد لي ديبونس ديالها راه لو بي بي ما غادي تزاد، ما غادي يوقع ليه حتى شي حاجة. دونك شنو وقع دي غران شونجمون دو لو موند او بروميير مواتي دو 20e سيكل. البداية ديال القرن العشرين وقعوا بزاف ديال لي شونجمون او موند. هاد لي شونجمون داروا لنا واحد لا ريبتور، واحد القطيعة، واحد لا ريبتور افيك البونسي ليبرال. دونك شنو هما هاد لي زيفينمون اللي وقعوا ولا هاد لي شونجمون اللي وقعوا؟ كاين حاجة لا غير مونديال 1، بروميير غير مونديال الحرب العالمية الأولى، دوزيام غير مونديال هذه بين 1914 1918، وكانت la deuxième guerre mondiale entre 1939 et 1945 et aussi كاين عندنا لا كريز دو 1929. هذه كاع ليسونسيال اللي خلات ان كينيز يبان بلي زابور ديالو. دونك هاد لي غران شونجمون ولا هاد لي غران ايفينمون اللي عرفناهم لو موند في البروميير مواتي ديال 20e سيكل، شنو داروا؟ وقع لنا واحد ديفايونس دو مارشي. لو مارشي ديفايو، المارشي ولا فاشل. هذاك الافكار ولا لي برينسيپ اللي قالوهم لينا لي كلاسيك ولي نيو كلاسيك بان لو مارشي اوتو ريغيلاتور، لو مارشي قادر انه ريغيلي راسو براسو، خاص لو مارشي يكون ليبر بلا لانترفونسيون دو ليتا. علاش؟ لان المارشي قادر. دونك لو مارشي واحد الوقت بسبب هاد لي زيفينمون هذا وقع لي لا ديفايونس، يعني ما قادرش انه ريغيلي راسو براسو. يعني وقعت لنا واحد لا كريز دو سير برودكسيون. هاد السلعه كاينه ولكن ما كاينش اللي يشريها. دونك هذا راه كونتر لي برانسيب ديال لي كلاسيك. لي برانسيب ديال لو كلاسيك مثلا لا لوا دو سي، لا لوا دو سي تيقول لك بان لوفر كري سا بروبر دوموند. يعني هذاك لوفر اللي كاين في لو مارشي راه واجب لا دوموند ديالي، امبوسيبل باش تكون كريز. هذا سون لوا دو سي، يعني امبوسيبل تكون كريز في لي مارشي. توجور كاينه ليكيليبر او مارشي. تو شنو وقع لنا؟ وقع لنا واحد لا ديفايونس دو مارشي. المارشي ما تلاش قادر انه ريغيلي براسو، ولات عندنا سير كريز دو سير برودكسيون بحال ما وقع 1929. ها هي السلعه كاينه ولكن ما كاين اللي يشريها. ليكيليبر ايكونوميك نون اتان، ما بقيناش قادرين ان نحصلوا واحد ليكيليبر ايكونوميك. داك ليكيليبر entre l'offre et la demande، l'équilibre entre les recettes et les dépenses. يعني ما بقاش عندنا واحد ليكيليبر في ليكونومي، يعني ولات عندنا واحد لا ديفيسيت ايكونوميك، يعني خسائر اقتصاديه. دونك شنو بانوا دي نوفيل تيوري ايكونوميك. parmi هاد لي نوفيل تيوري ايكونوميك اللي باننا كينيز، جون مايرند كينز. شنو قال جون مايرند كينز؟ جون مايرند كينز قال لك بان ليطا دوا انترفونير. الوحيده اللي قادره ان تفك لنا هذا المشكل ديال المارشي، لا ديفايونس دو مارشي، الوحيده ان تفك لنا هذا المشكل ديال لا كريز، الوحيده ان تقدر ترجع ليكيليبر ماكرو ايكونوميك هي ليطا. دونك كينيز جاب لي زابور ديالو. parmi لي زابور ديال كينيز هو قال لك اول حاجه كينيز الى اكسبليكي لا كريز دو 1925 وعطى دي سوليسيون. شنو هما لي سوليسيون اللي قال؟ السوليسيون اللي دار كينيز هو لانترفونسيون دو ليتا. علاش؟ لان ليتا هي الوحيده اللي قادره انها ترجع ليكونومي ليكيليبر ديالو. لانترفونسيون دو ليتا par les dépenses publiques, surtout par le fameux multiplicateur keynésien. Le fameux multiplicateur keynésien, يعني أن les dépenses publiques ont un effet positif sur le PIB, sur le revenu national. Donc هادشي راه باقي غنهضروا عليه. Donc شنو هما les instruments؟ L'instrument était le budget de l'État. Pour Keynes, l'intervention de l'État dans l'économie par le biais des dépenses publiques, ni par le budget de l'État. L'État كتصرف. حيت علاش؟ حيت l'État ملي كتصرف كيتزاد لو بي اي بي. دونك
aux pensées keynésiens. Donc انتقلنا درنا واحد لا rupture avec le pensée libérale, انتقلنا للبونسي كينيزيان. ايطا ريغاليان بقات هي بدلنا ليطا جوندارم بليطا بروفيدونس. يعني كان le rôle de l'État est limité في السيكوريتي والانفراستركتور ولا جيستاس عند لي ليبيرو. شي لي كينيزيان ولات عندنا ايطا بروفيدونس، ولا الدور ديال ليطا كبير، ولات الدوله عندها واحد الحريه كبيره في الاقتصاد، ولات الدوله هي كدير كلشي، مبقاش مقتصره غير على السيكوريتي كاع، نو ليطا ولات تتحكم في الاقتصاد. دونك سي لي كينيزيان لو بيدجي ني با نوتر، ما بقاش لو بيدجي دو ليطا ني با نوتر، يعني لو بيدجي ديال ليطا ولا اكتيف، عنده واحد ليفي كبير على لا كونجونكتير ايكونوميك، يعني ملي كنزيدو لي ديبونس كتوقع هنا واحد لا غولونس ايكونوميك. دابا حنا غنشوفو لا لوا دو فاغنر 1935، لا لوا ديال ادولف فاغنر، هذا واحد ليكونوميست المون. دونك فاغنر هو غادي يعطينا لي جيستيفيكاسيون ديال l'intervention de l'état dans l'économie. معروف هذا لوا دو فاغنر. دونك pour Wagner, l'intervention de l'État par l'instrument budgétaire a des conséquences. On va faire l'intervention de l'État, je nomme les conséquences d'elle. Croissance naturelle des dépenses publiques. Cette croissance, selon Wagner, est plus rapide que celle de la croissance de la production nationale. يعني أنه Wagner بغي expliquer لنا العلاقة اللي كتجمع بين l'évolution ديال لي ديبونس بوبليك اي ليفوليسيون دو بي اي بي. هذا هو الموضوع ديال لا لوا دو فاغنر. شنو هي ديك العلاقه اللي كتكون entre l'évolution des dépenses publiques de l'État et l'évolution de PIB. شنو لاحظ فاغنر؟ فاغنر لاحظ لنا بان lorsque l'activité augmente, c'est-à-dire le PIB d'un pays augmente, لاحظ بان les dépenses ديال l'État augmentent plus que proportionnel que le PIB. يعني ملي كيتزاد لو بي اي بي راه لي ديبونس دو ليتا كتزاد، ولكن البروبورسيون باش كتزاد لي ديبونس بلي كيكون كبر من البروبورسيون باش كيتزاد لو بي اي بي. علاش كدير هذا؟ بوغ اميليوري لي كونديسيون دو في دي بلي بوفر. علاش؟ لان ملي كيتزاد لو بي اي بي الدوله كتزيد تصرف اكثر من الزياده لو بي بي. علاش؟ باش تقدر انها تاميليوري لي كونديسيون دو لا في، باش تقدر انها تحسن المستوى ديال العيش. Donc l'intervention de l'État par l'instrument budgétaire a des conséquences. أول حاجة croissance naturelle des dépenses publiques. Il y a de la croissance qui est naturelle. Cette croissance selon Wagner est plus rapide que celle de la croissance de la production nationale. كما قلت لكم أن la croissance ديال les dépenses publiques كيكون أكثر من la croissance ديال la production nationale. La part des dépenses dans le PIB augmente. يعني داك la part du PIB, la part des dépenses publiques dans le PIB augmente كيتزاد. كلما تزاد le PIB كلما تزاد هاد la part des dépenses publiques. داكشي علاش كنلقاو أن أغلبية ديال الدول كيكون عندهم déficit budgétaire. Donc Wagner explique ces tendances par trois éléments. يعني كيفاش فسر هاد الحاجة؟ كيتزاد واحد le PIB ديال واحد البلاد، الدولة تولي كتصرف أكثر من الزيادة ديال PIB pour améliorer des niveaux de vie de population كما قلت لكم l'éducation, santé, etc. باش تحسن المستوى ديال العيش. pour le développement économique التنمية الاقتصادية، les dépenses de recherche يعني باش ماشي ديال البحث العلمي وهكا، والانفراستركتور يعني الدولة كتصرف أكثر. Le bureaucratique correspond au coût d'adaptation aux normes des sociétés industrialisées plus complexes. يعني هادشي ديال l'industrialisation كتولي الدولة كتصرف على l'industrialisation. dépenses de fonctionnement de l'administration. دوك les dépenses de fonctionnement ديجا هضرنا عليهم de l'administration يعني كيتزادوا، يعني الوزارات وهذا كيتزادوا. دونك هذا هو الموضوع ديال لوا فاغنر بصفة عامة كيقول لك بأن واحد لو بيي lorsque le PIB ديالها augmente يعني l'activité ديالها كتزيد، راه لي ديبونس بيبليك ديال ليطا كتزيد حتى هي، ولكن هذاك البروبورسيون باش كتزادوا لي ديبونس بيبليك كيكون اكثر من البروبورسيون باش كيتزادوا البي. Pourquoi? Pour améliorer le niveau de vie de population, pour le développement économique, pour améliorer l'infrastructure, etc. Donc d'abord سالينا هاد لا بارتي
ان شاء الله غنزيد لكم بارتي اخرى باش نكمل لي بارتي ديال الكور. الى اللقاء.